السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتنا وحبابنا. الآن رانا في محل أثاث ثقة كالعادة، والمفاجأة الكبرى أنه اليوم زارتنا الأخت إيناس النوس اللي دوما تشوفوها في التعليقات، هي والأخ أمير محرز. الأخت إيناس النوس، واش تقولي للمتابعين الكرام؟ السلام عليكم، نقول لكم غير ارواحوا المحل اثاث ثقه، الله يبارك، قمة الروعة ما شاء الله، كل شيء واحد الاثاث ما عندي ما نقول فيه، ماشي كيما الفيديو، ارواحوا تشوفوا هنا على الحقيقة على ال live، روعه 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 ما شاء الله، ربي يبارك ليهم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم على ذاك الخصم 50%، وان شاء الله نخسر حاجة. ربي يبارك لكم في كل شيء ان شاء الله. مرحبا بك، مرحبا بك. اخت ايناس انوس، واش رايك في الاستقبال، واش رايك في الديكور، واش رايك في حسن الاستقبال، الكلام الطيب، التعامل الحسن ما شاء الله، والديكور ما نحكيش عليه، الديكور روعه، قمة الروعة. الله يحفظك. تصميم ما شاء الله تاع غرف النوم، تاع كل شيء، les salons، كل شيء الله يبارك ما شاء الله. منين زارتنا الاخت ايناس؟ من بسكره. من بسكره، الله يبارك. من بسكره déplacée حتى الاثاث الثقة، ça fait un grand plaisir انه متابع وفي يزور محل اثاث الثقة من مكان بعيد. غير تستاهلوا كل خير، فاني نتوما درتوا هذه المبادرة، راكم تمدوا في الجوائز وتعاونوا في الناس اللي ما يقدرش يشري chambre، تنقصوا له هاك 50%، وين نلقاها كيما صح. ما كاش. وصدقيني حنا دائما كي نقولوا مسابقة ما نقولوا مسابقة كبرى، ما نقولوا صغرى، نقولوا مسابقة تليق بمقام اثاث الثقة وتليق بالمتابعين تاع اثاث الثقة. والله واش نقول لك، تستاهلوا كل خير. شتي دي 50%؟ هذه ما تستاهلوا اكثر منها. والله واش نقول لك، يعطيكم الصحة، انتم اللي تستاهلوا كل خير، نتابعوكم، نبارطاجيو ونديروا الاعجاب، كل شيء نعلقوا اللي قدرنا عليها، وتستاهلوا ما اكثر. بارك الله فيكم. بالمناسبة خدمتكم déjà اي تهضر وحدها بلا ما تشكر انت ولا دير ال live، تهضر وحدها خدمتكم. مشكورة الاخت ما شاء الله. بالمناسبة نقدموا تحية الاخ امير محرز. امير محرز، يا ارواح هنا، ارواح تشري، ارواح خير الحاجة اللي عجباتك، عندك خصم تاع 50%. قلت لك حاجة تاع 20 مليون تخلص 10، حاجة تاع 50 تخلص 25. راي اثاث الثقة عطات لك خصم تاع 50%. مرحبا بك. نقول له غير ارواح. مرحبا بك، bien sûr، هايل ما شاء الله، bien sûr. والاخت ايناس رانا عطينا لها معلومات على المسابقة راح تكون هذا الاسبوع ان شاء الله. ان شاء الله. لما لا يكون امير محرز وايناس يزيدوا يفوزوا معنا، علاش لا؟ غير شاركوا وبارطاجيو وديروا الاعجاب هذه هي، وشجعوهم. مرحبا، يستاهلوا والله، غير يستاهلوا كل خير ما شاء الله خدمتهم. والحاجة شابه في محل اثاث الثقة انه منتوجات محليه. منتوج محلي. مثلا ها عليكم la chambre جوزه في ال quatre portes، هذه منتوج محل اثاث الثقة مصنوع هنا في القليعه. دائما نشجع، دائما احنا اثاث الثقة ال message تاعنا انه نشجعوا المنتوج المحلي. هذه هي. الاخت ايناس مشكورة على الزيارة، يعطيكم الصحة، وان شاء الله ما تكونش هذه اخر مرة، ومرحبا بك. مازال نزيدوا نجوا ان شاء الله، المحل محلك، وقت ما تحبي تزورينا مرحبا. هكذا بارك الله فيك. مشكورين متابعين اثاث الثقة خوتنا، مع السلامة، صحة بسلامه.